بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح كبرات أحواتي أحتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بقار أستمهرنا نيفقه إن محارو زلنا ብዙሕ فوائد ንረኽበሉ جزاهم الله خير علماء ቀዳሞት ዝነበሩ ኩሉ ተአሐዲት ናይ ረሱል ከምኡ ድማኒ ተርቲብ ገይሮም ኣይናይቲ አርካን ኣይናይቲ ዋጅባት ኣይናይቲ ሽሩጥ ገይሮም ከምኡውን ካብ ሰሓበት ነቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ዝተረኸበ ረሱል ዝበልዎ ኩሉ ኣብ ክታብቲ ደስፈሩልና ነቶም ዝሓለፉ ረቢ ይርሐመሎም ነቶም ዘለው ድማኒ ረቢ ይሕፈዞም እዚ علم እዚ ኩላ ግዜ ኣብ ናይ ፍቅህ ክንዕለምን ክንመሃርን ካብቲ ኣገዳሲ ዝኾነ እዩ ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين لهم نحد بارئ رب العالمين خير تدادليل ኣብ ዲን فقه يغبرو ይሎም ولذلك طلب العلم ናይ ፍቅህ ክንመሃር مدارسة ክንገብር أينيتي أسلاتك صحيح تقبرلك أينيتي أخسلاتك تقدللك أنت يادلوا أجر دابلك كتب مهارن كتفلتن بزح أجر إزلو مخنياتو يوم القيامة مسكونة كل جزء ميزان له ني حسنات ميزان له ني سيئات أبتي ميزان ني حسنات كا أجر خا دسجد كايو دي عبادات قبر كايو دسم كايو ملوك خونلك تخونو بفلتت انت تقبرو انت انيركا اجر خادماني ملؤ يخونلك مالتيو ولذلك كابتي اصبينا خنفلطو زلنا دماني ጉዳይ ናይ ሰላትዩ ምክንያቱ ምስ ረቢ ስብሓነሁ ወተዓላ ንራኸበሉ ሓሙሽተ ግዜ ኣብ መዓልቲ ካብ ሰላት الفجر ጀሚርካ ክሳብ ሰላት العشاء ዘሎ እዚ ዒባዳ እዚ ኣብዚ ዱንያ እዚ ክሳብ ዘሎ ሓደ ወዲ ሰብ روحو أب جسدو انتدأ الله خوينا قلبو انتدأ دفلت انتدأ خوينو أبدا كاب سلات أي قهرت اني مالتيو تتطهيرو طهارة ملوك قبر تخيلو تطهيرو ملوك خوينو ناب ربي يقرب أي كألن دما حميمو يدولو ودؤون كقبر أي كألن قل طهاراوين قدلولو ولا بتيمم غيرو دماني مايك تنكف انتدأ دي كيلو حمام تليوون ولا بتيمم تكون بتازلاتو مس ربي سبحانه وتعالى حمشت وقتي زرخبلن اوقات زياتن قديتين لكل صحيح ومريض دحاممه يكون مستعنو دلو يكون كابسلات ودسب اي قارصني مالتيو لانه اعظم عباده دحرتا شهادتين لا اله الا الله محمد رسول الله مسبل حادثب بدحريات عبيت عباده مس ربي تقراربو بل يوم القيامه قدام ان الدحت تتلع عباده اينيتي اتتباهلا صلاه يا مالتيو اذن ناي صلاه غداينا ننوح غزي نري دلنا صلاه كحاده كابتي اغبابناتا صلاه الجماعه مخانو صلاه الجماعه معاسيخا اركب كاتب بحال كسوغدو تصنحوخ اب سجود تصنحوخ كميل كام ساعتهم تاعتو زبل زكل زي ابز حلف رينا نيرنا مالتيو صلاه الجماعه دمان مسكاد بحنساب كوينكا كم صلاه العيد ديو كم زن حمشت وقت ديو صلاه الجمعه ديو صلاه الكسوف ديو صلاه الاستسقاء ديو اذا دما كله مس جماعه دسجد دما ناي جماعه اجر فضل دمان ابز كله تقيسنا نيرنا مالتيو امباري حاده كابتي علماء ذكروا من يعذر بترك الجماعة جماعة سجد لك إلنا خوني يكون قداي هاليكا بكل قديفك أب جماعة متيحة سجد لك مش جماعة مسكاد دماني حدا ملكت ناي إيمان مخانو أبتزا حلفة بأحاديث رئينا نيرنا مالتيو لأنه صلاة الجماعة زترف إلا تم منافقين معلوم النفاق تزي كوينوس كالي أي ترفني نيرو إبل عبد الله بن مسعود انبقاري من كله دفقودو معذور دخونه طبعا ابدينا لا يكلف الله نفسا الا وسعها حنت نفسي رب العالمين دعززنا عباده دي تخلان تدا خوينا حنت نفسي كلت ديبلكا حمام تليدو ويش صقم تليدو رب العالمين اي كلفكانيو امباري كاب صلاه الجماعه نخترفو فقاد وهابهم ويدماني زنبنياتات هيكونون ازياتهم عذر لهم نبلهم كم بعل من يوم انت دعت بهيلو المريض مرضا يلحقه
يلحقه منه مشقة لو ذهب إلى الجماعة انت دا بحمام هالو قينو مو أب دقيسو صنيحو كابتي دلو بوتا تسيئو كخيد انت دا مليسو تحمامو زخب برتعو انت دا قينو عبد الله خايس قديب بحال مالتيو لقوله تعالى ربنا عز وجل وناب قرآن انتايلو بسورة الفتح مبلع 17 آية ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج يلو كله بتصقم زلو مالتيو عين سور تخون ديو ويدماني كخيد زي كئل قدلو أكالنا إقرد تليو ديو ويوناب حمام دلو انتدا أخونو حرج يبلو من دتصقم قداي يبلو من تباهي لهم مالتيو ولأنه صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام لما مرض تخلف عن المسجد مسحاممو بدد كبلو لهم مخال سئنهم النبي عليه الصلاة والسلام بدد كبلو لهم مخال مسانو كاب جماعة تريفهم انتهي لهم مروا أبا بكر فليصلي بالناس بقولوا أنا مخال سئنا لخو أبو بكر إمام كوينو يسجد لهم النبي عليه الصلاة والسلام عزيزهم ولقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عبد الله بن مسعود وين انتايبل كابزا صلاة الجماعة سن زترف سباي نبرن ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق قد علم نفاقه أو مريض ويدا منافق أمينة راح دبلنبري أبتكبار زي بلو ويناي لبي نفاق دلو تزي كونو زترف كالي أي ترفني ويدماني إبل حمام زلو عذر دلو مخنيات دلو وكذلك الخائف حدوث المرض لأنه في معناه ويدماني انت دعوتيو منالباش تعنا دي بلو يخون وين خالي سب كلكم يخل وين رؤسون دفرح انت دع خوينو كاب حمامين ازو انت دع تريفو كاب صلاة الجماعة معذوريو المدافع أحد الأخبثين أو من يحضره طعام محتاج إليه سبحان الله رب العالمين اتي أوامر كإززنا تأزازات كإززنا خلو كاب عقمنا نلعلي قبرلنا حدثب تأميت أنيحو مودماني نمسكيت كخيد دليالو لكن تأميت هالو ناقدن كبلع دليو نويحت أنيحو اللي يبلعنا له مباري ولا صلاة الجماعة انت دعا يعني إقامات جيرو له خوينو بلع خايب بهالمالتي قرب سقاب تصق وين ديكونو قرب نتاخبدو وين تتأميت دعقسلو كساب زبلع كدونكي يخئلي مالتيو ولا وين جماعة وانت دعا حليفوناي ما حق تأميت انت دعا نيرو انت دعا خوينو ازي معذوريو وين ودو كونيرو كخيد اندابل خلو حجد مانش انت دقدليو انت دعا مالت تقرقيرو له خوينو نعا ناي قدن سجدي خاب جماعي بحال نقدم قداي كافتسم دحرق أسيل كاتطهير كاتركبي بحال مالتيو ولذلك حديثها لنا مرفوعا عن عائشة رضي الله عنها انتهي بلا لا صلاة إلهم لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافع الأخبثين صلاة يلن إلهم تدعى مقبخ تبلع أمي خاص أني حكا تداليو متي خاخت بلع كلها إقامة تلا تجيرو له بلع حج تميت سلزلكا وين شن تدقخت كيد ندابل كخلها تقرقير كلا خامون مو جماعة عندي الكادماني كوميل كتقرقير كخيت خيد نعقدم قداي كافت أمي خا ودي خا بدحريو ناب صلاة تسجدي بحال مالتيو وين بلو من له دائع يرجوه أو يخاف ضياع ماله أو قوته أو ضررا فيه ويودماني حلوا يخون انت دعا اذن تحلوون دلو تريديو ويدحلوو دلو قديفوك خير انت دعا ديكي إلو دماني زي معذوري أبتدلو خينو يسجد مالتيو ولذلك حديث لنا مرفوع حديث ابن عباس انتايبل من سمع النداء فلم يمنعه من اتباعه عذر انت دعا آذان سمعوا وإقامة سمعوا نخمت انت دعا مخنيات زلو انت دعا خينو من اتبعه عذر قالوا فما العذر يا رسول الله نخيمت مخنيات زلو انت دعا خينو مخنياتو يعني بمخنياتو قبولي مالتيو من يموني مخبعال مخنيات دبها يا رسول الله مسولوم قال خوف أو مرض لم يقبل الله منه الصلاة التي صلى بمعنى حدث بسني
بمخنيات تزي كوينو كابزا صلاة زي زترف بدي مخنيات انت دا خوينو صلاة يبولون مخنياتو جن انتاي مسئلهم مسحاتتهم رسول قبول زخونوا له مخنياتو انتاي لهم مسحاتتهم وي فرح زلوه دحلو نجر انت دا له خوينو وي ون حمام دلو انت دي كوينو كالي ناي قدن كمتص አለው ይሎም ማለት ነው በአሪ ፍርሕን ኮሙ ድማነ ሕማም ደሎን ተዳ ኮይኑ ክተርፍ ከም ደኽል ካብዚ ሐዲስ እዚ ንርዳ ማለት እዩ وكذا كل خائف على نفسه او ماله او اهله وولده فانه يعذر بترك الجماعه انت دا ابو ولادو يكون سبيلن قلعلو نشتي عبد خونه يكون ነገር ክሕዝ ይኽእል ወይ ኣብ ኤሌክትሪክ ደሎ ወይ ኣብ ሓውኺ ከይድ ንዑ እንተ ዳ ትሕሉ ኣለኻ ኮይንካ ወይ ውን ድኾነ ንብረት ኣሎ ሓልዎ ተባሂልካ ኣለኻ ኣብዚ ጉዳይ ኣብዚ እንተ ዳ ከምዚ ዓይነት እዚ ምኽንያት ተዳ ኣለካ ብትደለኻዮ ክሰግድ ይፍቀደካ እዩ ማለት እዩ ካሊ ውን ካብ ሰላት الجماعه ከተረፍ ድኽእል حصول الاذى بمطر ووحل وثلج وجليد እንተ ዳ ንመስጊድ ክትከይድ እንዳበልካ خلኻ ብርቱዕ ማይ እንተ ዳ ይሃርማሉ ኮይኑ كمو دماني برتع برد ويون وحج دلو بوتا سجيركا دخيد انت دا خوينو اب شجر دلو ايتو دخا اب غزخا سجدي خا خبالي كالي مالتيو ولذلك ويون برتع قر خوينو كنقساقس زي كيل انت دا خوينون ازوين صلمات قر برتعو بس قر دي كال алو بغلغل بوتاتا تالو ጨሪስካ كنقساقسካ زي كيل إلا كرفدالو انت دا خوينو اسخا جماعة الفجر من الباش أبغزها سجدي كالكاي برتع كنتات انت دا الله خوينو مالتيو إذي كابي موسيدو مو علماء كم ودبولو انت دا تباهلو حديث ابن عمر رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر المؤذن أحيانا حد جيزي النبي عليه الصلاة والسلام نتي آذان دقبرسي يؤززو نيرم إذا كانت ليلة باردة ذا مطر انت دا برتع قري كمو دمان برتع نفاس كموين برتع ما يزلو انت دا خوينو مس آذانو مس آذاني ألا صلوا في الرحال أبدد اللهم سقودو نخبل يئززو نيرم النبي عليه الصلاة والسلام زبل أب حديث صحيح اللو مالتيو ألا صلوا في الرحال أبتز اللهم سقودو نخبل النبي عليه الصلاة والسلام يئززو نيرم إذن زنتا يزرد أنا مالتيو مخنياتات هاللون بأري كاب جماعة كترفلو تخيل كمون حصول المشقة بتطويل الإمام قال له أبتطغى غزاخات هلو مسجد اتي إمام لكن جريسو نو ويحيد سجد سقاب اقرخا دو كتب له زي تخيل كوفيل كاتزي كون كاس خادماني ارقاني هلوكا نويح صلاتي دسجد دي تخيل انت دا أخوين كاوين نبين خاخ تسجد تخيلي خاب غزاخا مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام إمام كوينو دسجد فليرفق إلهم مالت بعل حاجة له دحامة مسبالو ويون قول عادل لوا سبيت الله مس جماعة متي أخسجد إلى الله نزو كل زي مراعاة غيركا تاسلات ما أكلا يزخون السجاجدا كتسجديو زلكا مالتيو كم زد مسألة ويون أما كتجيش تبجيسكا اللخا تم مجايشخا ويدماني نمسكيد كتكين دابلكا تامكينا تبجيسا كتكيد انت دا أخوينا أبتاز اللخا سجد بالكا كتكيد تخيلي خامالتي كم زد مسألة عذر دلو تدي كوينو صلاة الجماعة مسكاد نسيتي أجرن كم ودماني أبكر مربي قرباخت كون تخيلنا بربي ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام أب حديث انتايلهم صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده حدثب مسحادن مسكال أيون كوينو دي سجدان كابتان بينو كوينو دي سجدا اتا مس جماعة كوينو دي سجدان نسات بلز إلهم كمون حديث لنا للرجل الذي حضر إلى المسجد حدثب أي بدقت أن يحمدوا صلاة الجماعة كسجدين دابلت صلاة الجماعة تسجدوا تسنيحوه فالنبي عليه الصلاة والسلام تايلهم من يتصدق على هذا فيسلي معه من قال له تصدق مسزي مسوك سجد
إلهم النبي عليه الصلاة والسلام كيد كا سجد كاد نبركا نسو منتن جماعة كونولو مسوقين كات سجد مالتيو فقام أحد القوم فسلم مع الرجل أنا يلو كيدو مسو سجدوا مالتيو مخنياتو نبينو انتدأ سجدوا صلاة الفذ كتكونا نايبينو صلاة كوينا كال آين تدأ رخيبو جن مس جماعة كويناتو لو مالتيهم وكذلك إذا كان المسجد مسجد سوق أو طريق وما أشبه ذلك فلا بأس بإعادة الجماعة فيه وبخاصة إذا لم يكن لهذا المسجد إمام راتب انتدأ قل له بوتا تتام من قد تهلو دي سجد الله بوتا أما بآدم ماني سجد كا كتكين دابل كخلق حادون نبينو مجموني صلاة الجماعة عند الساقودون انتدأيلو مسوخين كا كتسجد تخيلي خمالتيو طيب كالي كابتي مسناي صلاة الجماعة كفلت دلوو سوين زيادة خقد سلو زلوو حكم الصلاة إذا أقيمت الصلاة المكتوبة إذا صلاة الجماعة سني بحنسب كوين كاد سجد بزوح عجر خمدلو فلتنا لنا انت خونا قل نسخا متسخا سنة عند سجد كخلقها وي سنة جميركا إقامة تجيرو ناي صلاة انتهي تقبر إذا شرع المؤذن في الإقامة لصلاة الفرد انتدأ صلاة الفرد كسجد إقامة انتدأ تجيرو فلا يجوز لأحد أن يبتدئ صلاة نافلة حجي سنة يقدم كسجد إلكا صلاة الجماعة عندها تسجد خلو أب سنة أيتؤتو إخا إقامة انتدأ تجيرو مسجد آتيخا قدم سنة سجد أيتبل مسؤم سجد إخا دحراي سنة ولا تقدم مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام أب حديث انتايلهم إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة لهم انتدأ صلاة إقامات جيرو بجكة إقامات جيرو هادولو كالي صلاة يلني لهم حد الصلاة أي تجمر سنة حجي إقامات جيرو مزا إقامات جيرو هادلا صلاة الجماعة مسؤمتو نقومون دي صلاة الجماعة تدلدلو بتي الجماعة عندها سجود بتدمان بينها سنة سجدي الكاكت في الليل إزي أي فك أدنين تهل أنا مستا جماعة إقامات جيرو دلو مسؤمك تأتوها كمالتيو أما إذا شرع المؤذن في الإقامة بعد شروع المتنفل انت لا سنة جمير كخني مدماني إقامة جيرو تي إمام طبعا نتم سب مسجد يرئيو انت دا دونجيوم كوينو ساعات أخيلو كوينو إقامة خقبر خيليو إقامة انت دا جيرو نسخاد ما سنة انت دا تسجد نير كادماني تا سنة خا أفكوس هابيلكا تسجدا مالتيو حتسر هابيلكا سجدكا أبتا جماعة تأتو مالتيو أما حدش سنة جن أي تجمري خاب جماعة نخيت في الليل إزي مسناي صلاة الجماعة دملكت كنريت يعني إحنا كابت أقداس زخوني صلاة الجماعة كلها جزية كابت خن قدس له زلنا كوم دماني تأحكامه كن فلتو على مالتي كلما بعلم تعلم كايت أني حكا كم زعينة زخجات مكان كله مستي جماعة خميل كم تأتو بخمي خاخني صلاة الجماعة ركب كاتب بحال زخلو زي فقهي زيادة وين كابزن العلي أستمهرو زد لي مالتيو طيب بدحريو علماء انتي ذكروا في الإمامة في الصلاة إمام أب صلاة والمقصود بالإمامة ارتباط صلاة المؤتم بإمامه حدا تدسجد له إمامي بحال توم نوع تختي لما زلو سودو دماني مأمومين بحالو مالتيهم من أحق بالإمامة إمام دخون منيو زبل من الباش أب حدا بوتا جيشكا بحساب تخيت تسنح أما نقدي وريدكا بولو عرفت له مستبهالك تسجد دليخا أبزا بوتا زياك تسجد انت دا أخوينكا منيو إمام كوينو كحالف دلو كلها جزي بسلمنا انتهى لنا كل نقر بتنتانيو دمهرنا مالتي والنبي عليه الصلاة والسلام 23 عامت من الصحابة قرآن دا ورده وحين دا ورده كل تناي صلاة دمل كديو تناي ديننا زمل كديو ملو كوينو لنا مالتي انتهي راح يدي ترفنا مالتي فليتنا نتي رسول عليه الصلاة والسلام زقدوفلنا نعون مختالي راح استرفنا مالتي نزينا دماني زينا فقه كنمهارو لنا كنفلطو لنا نبل مالتي إذا بحد بوتا بتصحكا بزحات نيركا بحنساب كوينكا جماعة كوينكا خسجد دليخا طيب منيو نمن نحلفو إمام ندبل
النبي عليه الصلاة والسلام انتهى يبلو برواية مسلم يؤم القوم أقرأهم لهم أقرأهم لكتاب الله إمام كوينو دحالفو دسجد قرآن زيادة زقر أسبيه زيادة زحفزة إذب اللي جعله مالتي يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله فإن كانوا في القراءة سواء ما شاء الله كلهم دما نزيهم دما القرآن دحفظيهم نعباسخا تبلكا كلهم حادئهم حفظهم الله قرآن فإن كانوا في القراءة سواء قرآنهم كلهم حادا تدأخوينهم فاعلمهم بالسنة بزيادة خني فقه دلو سنة زلو علم زلو خني فاعلمهم بالسنة مخنياتو قل قرآن حفظ خون لكن منغو صلاة سجود السهو يمص اينوتين تنشروط اينوتين تن اركان جنا بزح فقه زي بلو خون كابزوم حفظهم دلو اعلمهم بالسنة دماني قدامنتي وهابو فإن كانوا في السنة سواء اب سنة خنا حدا تدأخوينهم كني إلى النبي عليه الصلاة والسلام فأقدمهم هجرة طبعا مهاجرين كان مكان مدينة مصنيرهم أم مدينة مسموت قرآن حفيزهم ما شاء الله تبارك الله حج قرآن ده حفظوا سنة فقه بحد انت داخلهم من يقدموا هجرة متيز نبر اجل خلاص نص قدام النتي وهابو مالتي فإن كانوا في الهجرة سواء اب كله ولا بهجرة ولا بقلد ما بحد اندحر كوينهم كني فأقدمهم سلما تقدموا اب اسلمنا اتيز نبره نسو دماني قدامنت يوهابو مالتيو ولذلك اب قلقل دماني فاقدمهم سنن دبلالو عبيت لو عبي سب دماني زياده كبرت سلازلو نسوين امامنت يوهابو مالتيو انتدا قرآن ده حفظ خوينو مالتيو اذن ازي ابتناي امام كوينو لسجد مسجد انتدا خوينو امام علكا فلوطي مالتيو لكن اغاط ام خوينو امام يمصنالو وي ونا بحد مغشان يركا بحنساب تغعز لخا ناي كلت سلسته معلتي تي امام كتمرصو خلخا بزي ممرحنا رسول عليه الصلاه والسلام نخيد مالتيو اجودهم قراءه وندبللو تي اماما قدامنت دوهابون صبوق يرو دقر الله احكام ناي تجويد تفلط كمون قرآن دي سبر ولا كم محفاظ راح دي يكونوا انت قرآن دماني اغباب الله صبوق يرو زقر انت داخوينو ازوين قدامنت الله مالتيو كمون بزعبا ناي سنة فلطت دلو احكام ناي صلاه فلطت دلوون ازوين زياده صبللتنت الله مخنياتو اذا صلاه زيا بزح كونتات كغاطمكا يخيل منالباش امونغو كتصلاكا يخيل كميغيركاني امام نسخا وصيخا امام كميغيركا تحلف ويون شروطي واجب من واجبات الصلاه كساتم دي فلطو نسخات فلطو كغاطمكا يخيل نزي كميغيركا اخا سجود السهو تغبرلو نزي كله زي تي امام دخون كل غزي فقه دلو فلطت دلو كون كله تي دبلصي مالتيو طبعا اب دقنستي اب امامه قال نستيتي امامه يتحلفن يا مالتيو هذا طبعا معروف من الدين بالضروره خمتي فلطي كله زفلطو مالتيو كم دماني انتدأ ركوع سجود كجبر زي كل انتدأ خوينون ولا قرآن تهلون تي تعنا زي بلو انتدأ خوينو نعون كتحلفيه بالكان تي صبوق يرو ركوع سجود كجبر زخيل نسوين قدام النت الله مالتيو طيب انتي علنا كابتي كفل دلو مالتيو احيانا كلتا سبات تمص كتسجد انتدأ خوينكا منيو بيمان دخون منيو بيصقام زخون دما كل غزي امام بيمان تدا خوينو تي مأموم دماني بز بيمانكا خونالو مالت حدوان النبي عليه الصلاه والسلام دا سغدو خلو ابن عباس ليت ميص بزا صقامم تطوم سبله مليسم النبي عليه الصلاه والسلام ابي مانوم دماني غيرمو زي تدا اكل تسبكنكا تسجدالها مالتي بزعبا زيناي اماما زملكتون اي صلاه الجماعه اقداس سلازخون ان شاء الله ابكالي تحستوين كنقصلينا ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وصلى الله وسلم على نبينا محمد.